اي تمادي ستبا ازول في الله والمملكه تكون بخير تفجيج ما تمنى الضحك كله تكون بخير وعلى خير. درتو من نوتيس كان ابوني كوسيز دار سكرت غير ابوني تفعلت الجرس سكرا لايك ولا انت تبارطاجيت الفيديو على الواتساب والفيسبوك ولا المنتدى غني اللي درتو تدخلتي الكومونتير في جيجن زونت كييت زونت كمي. المهم اخواني اخواتي في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على البرانك الحامض ديال الاسره الغير المغربيه اللي ما كتشرفش المغاربه. قال لك اسيدي داروا واحد البرانك على يسرى، قالوا لي حقوا الواد لبنى غادي يعني غادي تنعس في السبيطار واحد ما بين شهر حتى شهرين وما غاديش يرجعوا للحسيمه. الحسيمه ولا فاس؟ لا فاس ولا الحسين، يعني هما اصلا تالفين. اوكي اخواني اخواتي، زعما بان لكم هذاك البرانك زعما برانك عادي واخا انا غنعطيكم يعني التفاصيل ونعطيكم الدقائق ونعطيكم كل شيء. اوكي لبنى والزوج ديالها وبنت الزوج ديالها اللي هي يسرى مشاو للطبيب، خرجوا من الطبيب شافوا التحاليل، هضروا على التحاليل، كل شيء هو هذاك بخير وعلى خير، والتحاليل راه خرجوا مزيانين، وهذا الشيء راه تقال في واحد الفيديو. التحاليل خرجوا بخير وعلى خير، كل شيء مزيان. اوكي حتى لهنا احنا متفقين. مشاو للصالون قبل بعدا، مشاو للقهوه، فطروا مسائل ديالهم، ضحكوا نشطوا فرحوا. فين غيمشيو للصالون. مشاو سيدي للصالون، داروا داكشي اللي داروا في الصالون. وشفنا دوك الرجيلات ما عليناش. قالت لي واحد خيتي بحال ماشي واحد خيتي اعتذر، واحد السيده قالت لي بحال الرضاعه ديال البقر. ما عليناش، انا داكشي ماشي سوقي فيه، فهمتوني، انا داكشي ماشي سوقي فيه. المهم مشاو سيدي للصالون، داروا المانيكير والبيديكير والسيديكير وداكشي كامل داروه وخرجوا. السيده دخلت للطوموبيل وهو وياها يعني شادين تليفون. زعما سيدي قال لك باغيين يديروا برانك، وبنتهم راه كاينه في الطوموبيل والطوموبيل غوراهم، يعني هما خرجوا برا الطوموبيل. قال لك سيدي باش يبداو الفيديو، قالوا لبنتهم حنا غنبداو الفيديو برا الطوموبيل. اوكي سيدي ماشي مشكل نطيقوكم. داروا قال لك سيدي حقوا الواد السلام عليكم. وعليكم السلام، بغينا نديروا برانك لهادي وراه هي في الطوموبيل خليناها وقلنا ليها حنا غنخرجوا برا باش نبداو الفيديو. اوكي يا سيدي ماشي مشكل، حتى هنا متفقين. دخلوا حطوا كاميرا. الا مشيتوا للدقيقه، شوف انا ما بغيتكمش تمشيو صراحه، كذوب على الله حرام، انا ما بغيتكمش تمشيو لانه غتمشيو غتعطيهم مشاهده. مي غير انا غنقول لكم الدقائق غير باش ما نبانش انا كذاب ولا جايب شي حاجه ماشي هي هذيك. راه هادشي كامل كاين، مي ما بغيتكمش تمشيو تقلبوا، لانه ان فوا غتمشيو غتلقاو داكشي نيت وانتم عطيتهم مشاهده على والو. واخا يعني ما كاين لاش تدخلوا عندهم، ما كاين لاش دعمهم. في الدقيقه 2:44 ثانيه، في الدقيقه 2:44 ثانيه يسرى كانت اللور ومخبيه، ولكن كانت كتضحك لانهم هما بداو الفيديو وبدات هي كتوري في الورقه. قالت لهم ها هي الورقه قالت لهم انتم هذه السميه ديالي هذه، وهنا ما غنبينش لكم. المهم بدات كتوريهم هذه وهي اللور كتضحك، يعني كانت عارفه انه يعني كنا متفقين بيناتهم انه يعني غنديروا بريك غنطلعوها على المتابعين، ماشي غنطلعوها على يسرى، لا غنطلعوها على المتابعين. وكانت كتضحك. في الدقيقه 2:44 حطات التليفون وبانت شويه، يعني بان غير النص ديال يعني النص ديال حنكها، ماشي النص ديال حنكها كامل وشويه ديال فمها، وبين فيها كانت كتضحك. هذا الشيء في الدقيقه 2:44 ثانيه. في الدقيقه 2:44 ثانيه. المهم بدات كيفاش حنا ما غنرجعوش للحسيمه، يعني هما اصلا تالفين، يعني لانهم هما جالسين مع بعضياتهم قالوا اشنو نديروا، اجي نطلعوا عاوتاني على المتابعين نديروا واحد البرانك حامض، يعني بنادم غيهضر علينا هما نديروا برانك. ولكن هما باش تعرف انه هذاك الشيء مدروس، ما عارفينش رؤيتهم واش هما في فاس ولا هما في الحسيمه، ما عارفينش رؤيتهم واش غيمشيو واش غيرجعوا لفاس ولا غيمشيو للحسيمه، ما عارفينش. وهذه الكلمه هذه ديال فاس حسيمه راه قالها هو في الاول ديال الفيديو، قال ان لبنى ما غاديش تمشي معنا للحسيمه، ما بغاش تمشي معنا لفاس هكا. هي كذلك قالت شنو زعما ما غاديش ترجع معنا للحسيمه بحال هكا، ما ترجعش معنا للحسيمه. قال لها لا حنا راه في حسيمه، ما ترجعش معنا لفاس. يعني هما اصلا هادشي ديالهم دارسين. هادشي شنو كيعني ان هاد الناس هادو لحد الان مازال كيستحمركم وانتم متبعينهم، هما متبعينهم. واش كاين شي برانك بحال هكا؟ اشنا هو البرانك؟ غادي نقولوا ليسرى
ان التحليله خرجت ماشي هي هذيك، وراه غادي تنعس في السبيطار بين شهر حتى شهرين. هذيك اللي غتنعس في السبيطار بين شهر حتى شهرين ما غاديش تكون جالسه في الطوموبيل وكدير فيديوهات وغيشدوا الطريق الفاس، لا، اللي غتنعس في السبيطار بين شهر حتى شهرين، لانه هذاك الشيء خطير. ماشي زعما ما غاديش يطلقوك في السبيطار راه غيشدوك، غيقول لك لا خص حالتك يعني راه خطيره، خاصك تنعسي في السبيطار، ما غاديش يخليوك تخرجي. اوكي، هذيك اللي غتنعس في السبيطار بين شهر حتى شهرين لان الحاله ديالها خطيره وان التحليله ما خرجتش مزيانه، ما غاديش تمشي للقهوه تفطر، واخا ما غاديش تمشي للقهوه تفطر، ما غاديش تمشي تمشي للصالون وديروا الاشهار للصالون، ما غاديش تمشي دير جيلاتك وتغسل جيلاتك، وهذه استحمار. دابا نتوما كمتتبعين ديالهم لحد الان مازال ما فهمتوش القالب ديال هاد الناس هادو، مازال ما فهمتوا والو، زعما والو. راه دابا رانا عقلي وماشي حبس، وراه كثر من حبس. هاو ما عاوتاني خرجوا وفرشوا ريوسهم بريوسهم. الا ما طيقتونيش دخلوا تفرجوا، انا قلت لكم انا ما تدخلوش تفرجوا فيهم. هذا الفيديو هذا راه طلع على ما اظن البارح طلع، ما رياكتيتش عليه لانه يعني كانوا عندي شي ظروف، انا رياكتيت عليه دابا. كلشي يبين ان هاد الناس هادو كيستحمروكم، ان هاد الناس هادو راه يديروا اي حاجه على قبل المشاهدات، اي حاجه على قبل المشاهدات. برانك اللي فيه ما كاملاش دقيقه المكانه، الرقبه والله الا برانك، والله الا برانك، طريقه باش كتقول والله الا برانك، يعني مدروسه بيناتهم. كانوا عوالين انهم يكملوا في البرانك ديالهم، اوكي، غير اللور كانت كتضحك، يعني ما قدرش انها تكمل في البرانك ديالها، اوكي، ما قدرش انها تكمل في البرانك ديالها. بحال البرانك اللي كانوا داروا في رمضان ملي طاحت في الكرسي، عقلتو والله واخا تكون ما عرفت شنو، واخا الكاميرا هي قدامهم ودايره زعما بحال ما كايناش، بحال زعما يعني ما فبارهمش الكاميرا. هذا البرانك عاد يعني حتى هو غير حيت كانت كتضحك ولبنى كانت كتضحك، هو راه كان باغي يكمل في البرانك ديالو، ولكن ما كاينش تنسيق بين لبنى وبين يسرى كانت كتضحك اللور، يعني هو يلاه بداو الفيديو هي كانت كتضحك، يعني كانت عارفه انه راه برانك يعني غنطلعوا على المتابعين، ما قدرش انها تمالك نفسها بدات كتضحك. الاخرى حتى هي يعني كملات غاده في الطريق، ولكن ملي شافت الاخرى بدات كتضحك، يعني صافي حتى هي قالت راه يلا كانت باغا تقول والاخر زعما باغي يكمل في البرانك ديالو، ولكن ما صدقش ليه. بغيت نسول هاد المتابعين باللي كيجي شي واحد كيهضر خايب على هاد الناس هادو، ملي كيجي شي واحد كيهضر خايب اولا كينتقد هاد الناس هادو، كتجيو كتهاجموه. علاش كتهاجموه؟ واش زعما بنادم كامل حاقد على هاد الاسره هادي غا هكاك لله في سبيل الله؟ واش الناس زعما كيفرشوا الكذوب ديال هاد الناس هادو غا هكاك لله في سبيل الله؟ علاش ما يمشيوش ينتقدوا مثلا شي قناه واحده اخرى؟ علاش بالضبط كينتقدوا هاد القناه هادي؟ لانهم كثروا من الكذوب ديالهم. اوكي، الا نتوما كتعبدوا بنادم وعزيز عليكم بنادم يعني واخا بالكذوب ديالو، سوقكم هذاك، دبروا مخكم نتوما والنفاق ديالكم. مي الناس وحدين اخرين ما كيقدروش انهم يشوفوا واحد القناه كتستحمر في المتابعين وكتستحمر في الشعب. واخا حنا ماشي كنحاربوا هاد الناس هادو انهم يخرجوا من اليوتيوب، الله يسهل على الجميع يخدموا سيدي، حتى هما خدامين على ريوسهم يدبروا مخهم، غير هو ما يستحمروش بنادم، ماشي يبينوا للناس واحد الصوره ديال انهم ملائكه وانهم واخا وبنادم طايقينهم ويهيجوا واحد الجيش، لانهم هادو راه كيهيجوا واحد الجيش. وراه قلت لكم انا في القناه يعني الاخرى انه بنادم جا هاجمنا في هذاك الفيديو الاخير، ماشي الفيديو الاخير وانما الفيديو قبل الاخير اللي حطينا، بنادم جا هاجمنا، نتوما فعلتو تركتو درتو بازليكم فعلتو بوزبال علاش؟ لاننا هضرنا على اللي على شنو نسميو، ما انا ما عرفت شنو غنسمي هذه العائله، هذه عائله البوزيه الاتنسيه. يعني دابا انت ما عندكش الحق تهضر على هذه العائله هذه، الا هضرتي عليهم راك انت بوزبال ولا راك انت ما عرفت شنو، ولا بنادم يعايرك بوجهك، يعايرك بحالتك، يعايرك بحال زعما هاد الناس هادو ملائكه ما كيديروش. فاش انتقدناهم دابا مثلا هما داروا برانك حامض وكيستحمروكم، ما ننتقدوهمش؟ لا فوت فينا حنا، اوكي لا فوت فينا حنا. انتقدناهم سيدي في الفيديو السابق على البحر اللي مشاو ليه،
بداو كيضحكوا على عباد الله وضحكوا على واحد الدري صغير. شنو انا خايب؟ يعني انا انتقدتهم وغيجي بنادم غيهاجمني، يعني انا خايب؟ هما ما خايبينش. يعني هذاك الشيء اللي داروا في البحر عادي جدا ما كاين والو. اوكي انتقدناهم ملي مشاو هذاك الطبريش اللي شفنا في لوطيل، بنادم هاجمنا علاش اسيدي تهضر عليهم؟ سخوم هذاك حياتهم هذيك ولينا حنا ما مزيانينش. شوف، مزيان انك تبغي الانسان، مزيان انك تدعم صاحب القناه، ولكن خاصك كيف ما قلت يعني في الفيديو السابق، خاصك دائما تقبل الراي والراي الاخر. هذا الانسان هذا غلط، الا جاو الناس نتقدوه على الخطا اللي دار، ولا كان داير شي حاجه مزيانه الناس غينتقدوا على ديك الحاجه مزيانه بالزوين. دار الحاجه الخايبه غيتنتقد بالخايب، دار الحاجه الزوينه غيتنتقد بالحاجه الزوينه. مي نتوما لا، لانه هاد الناس هادو ما عمرهم ما داروا شي حاجه مزيانه. فضيحه مول فضيحه، فضيحه مول فضيحه، فضيحه لوطيل، فضيحه الروتين اليومي، فضيحه الكتب ديالهم، فضيحه ديال المرض ديالو، فضيحه ديال الرجوع، فضيحه ديال الدجاجه، فضيحه ديال الطوموبيل كذلك، فضيحه مول فضيحه. وكتقول لي انه ما نتقش هاد الناس هادو بزاف عليك. وإلا بزاف عليك نتايا الله اعلم، اما انا ما بزافش عليا، شوف غير باش نعطيكم يعني نعطيكم يعني واحد الخلاصه. انا راه سابق هاد الناس هذا اليوتيوب وسابق وفايتهم بزاف من كاع الجوانب. اوكي انا راه عندي طرق كيفاش ندير البوز، والله العظيم الا عندي طرق باش ندير البوز، ولكن علاش انا غنستحمر الناس؟ شنو هي النتيجه؟ انا سيدي غنربح في الشهر الاول، في الشهر الثاني، في الشهر الثالث، في الشهر الرابع، في العام الاول، في العام الثاني، ومن بعد هذاك البوز ديالك غيبقى دايم ديما؟ ما غيدومش. انا غنعطيكم غير واحد جوج امثله بساط، مثال قديم ومثال جديد. غنبداو بالمثال الجديد. شفتوا العكوزه؟ ديك العكوزه بدات كتهضر على المشاكل، طلعت لها القناه وطلعت للطونونس، قالت اشنو راه نبعد من المشاكل ونولي نرجع للوصفات ونرجع للنصائح ونرجع للطبخ. رجعت للطبخ، شحال ولات كتجيب؟ والو. غنعطيكم واحد المثال عاوتاني زوين. البدويه، شحال كانت كتجيب البدويه من المشاهدات، ودابا شحال ولات كتجيب؟ حتى واحد ما كيبقى في البوز. نعطيكم عاوتاني واحد، ما كاينلاش نعطيكم مثال اخر. صافي السلام عليكم. بنادم ملي كيهضر على المشاكل كيطلع ليه القناه، ملي كيهضر على شي كيدير شي فلوق زوين هكا مفيد ما كيطلعش، لانه بنادم باغي هادشي، فضول، نميمه، تخربيق، هادشي اللي باغي بنادم. باش نكون معكم صامي الا ما رحم ربي، واحد الفئه قليله ديال المتابعين اللي باغي الحاجه الزوينه. هذا الواقع. يعني هاد الناس هادو كيديروا الفضائح هكا اكسبري باش انهم يجيبوا المشاهدات. هذاك الفيديو ديال الطوموبيل راه داروا هكاك نيت غير باش يجيبوا المشاهدات، واخا هكاك باش يجيبوا المشاهدات. هذا البرانك هذا داروا هكاك باش يجيبوا المشاهدات. هذيك اللقطه ديال 14 دقيقه ما 14 داروا هكاك، خلاو داكشي هكاك باش يجيبوا المشاهدات، لانه بنادم خاصو يهضر عليهم باش يجيبوا المشاهدات، باش يبقاو دائما في البوز. فهمتي؟ هذه طريقه ديال الخدمه ديالهم. ولكن هادشي راه ما دايمش، راه غيجي واحد النهار غتجي شي قضيه يعني كفس من هذه القضيه ديالهم، كلشي غينساهم، كلشي غيمشي عاوتاني للقضيه الاخرى، وديك الساعه غيموت لهم الحوت. كيف ما وقع الكوبل ديالنا طلقني ما طلقتو، كانوا في البوز، دابا شحال ولاو كيجيبوا؟ لا شيء، حتى واحد ما بقى مسوق لهم. اخواني اخواتي، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. تبارك الله عليكم، لايكيو لينا هذا الفيديو، بارطاجيوه، وإلا ما كنتوش مشتركين معنا في هذه القناه ابوناو، اشتركوا، فعلوا الجرس. هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمه الله.